سلام، معكم سوما. J'espère تكونوا ما نسيتونيش. قولوا لي نرحب بكم عندي ولا نتوما ترحبوا بيا عندكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه وعافيه. ليكم وحشة كبيرة، والله العظيم توحشتكم بزاف. حبيت نشكر كل وحده فيكم خلات لي تعليق شباب ولا بعثت لي message في ال privé. نقول لكم يعطيكم الصحه، يسقسي عليكم الخير، ان شاء الله ربي يعطيكم على حساب قلوبكم، ان شاء الله ربي يخليكم صحتكم، ان شاء الله ربي يفتح عليكم كامل بيبان الخير ان شاء الله، ويلاقيكم كامل مع روح المؤمن. انا قررت نعاود نولي للقناة ديالي بعد غياب طويل. هاد المرة ان شاء الله يا ربي ما نعاودش نغيب عليكم. ادعوا لي. ان شاء الله ربي يوفق كل واحد وربي يعطي له واش راهو ناوي. هذا ما كان. استناوني ان شاء الله عام جديد. اول فيديو راهو رايح يكون اول جانفي. ان شاء الله هذا العام يدخل علينا بالصحة والهنا وبالربح. ان شاء الله كل واحد واش راهو متمني حاجة في قلبه ربي يحققها له. ان شاء الله ربي يشفي كامل المؤمنين. ان شاء الله ربي يرزق كل محروم بالذريه الصالحة. ان شاء الله يا ربي بعد برنوس ستر لكل مراة وراجل يا رب، وليد الحلال وبنت الحلال. ان شاء الله يا ربي يرحم موتانا يا رب. انصر اخواننا في فلسطين ولبنان وسوريا وجميع الدول العرب يا رب. اتهلاو في روحتكم وخلوا لي تعليق شباب.